السلام عليكم مشاهدي الاعزاء. اليوم جيت نهضر معكم في واحد الموضوع مهم بزاف بالنسبه للوطنيه، تتعلق بالروح الوطنيه وروح الوطن. نعطيكم واحد المثال ديال واحد لاعب ديال كره القدم سينيغالي. كان فقير، باه كان فقيه ديال الجامع سينيغالي، سميتو ساديو ماني. ودابا تيلعب في المانيا. دابا ولا تقريبا بالكره ولا مليونير. شنو دار هاد اللعاب؟ جا دار مدرسه في السنغال بلادو، في القريه ديالو، ودار وقرا 80 دري اللي عندهم البكالوريا، قرا متكلف بالدراسه ديالهم في امريكا وفي الدول الاوروبيه، بالدراسه ديالهم من ا حتى لزاد. هادشي علاش قلت دابا هاد المساله هادي مثلا، علاش اللي ما تنشوفوش مثلا المغاربه، باستثناء حكيمي اللي دار واحد الملعب في القصر الكبير، ودار جامع وسميتو ملعب، وتبرع على بعض الاطفال الصغار. ولكن علاش مثلا المجرد مليونير سعيدة شرف كذلك، وراها اعترفت فما بان سرقوا لها مليار ونص. هذاك مليار ونص اللي سرقوه لها، سرقته لها واحد المراه صاحبتها. هذاك المليار ونص قاد يدير عده مدارس في القرى وفي الجبال، ويدير ابار. مثلا منطقه اللي ما فيهاش الماء دير بير، اولا دير بير ما تتكلف شحال، يتكلف كاع 10 الملايين. ومليار ونص راه ماشي يدير عبير، يدير مئات الابار بهذه النسبه ديال بهذا الثمن 5 الملايين، ولا يدير عده ابار. وهي دابا سرقتها المراه، سرقت لها مليار ونص سعيده شرف. تصور كون مثلا تصدقت، ماشي تصدق تعطيهم ساعه هكاك، دير بهم مثلا بير ولا جوج في مناطق نائيه، اولا دير مدرسات ديال جوج حجرات اولا ثلاثه ديال الاقسام في العروبيه، في شي باديه ولا في الجبال، ولا في مناطق اللي ما فيهاش التعليم، بعيد على الاطفال الصغار. مثلا المجرد الفلوس ديالو كانت تمشي له في الخوا، ملايير الفلوس تمشي له في الخوا، ما عمرو صدق حتى بمليون، ما عمرو دار لا مدرسه او لا بير. هاد الايامات على جبت هاد الهضره حتى هي، واحد جمعيه جات من لوكسمبورغ ومن بلجيكا ومن الدول الاوروبيه، واحد الجمعيه جات وحفرت واحد البير في الجنوب نواحي الحوز، ودارت واحد مكتبه. هذه تقريبا واحد 10 ايام هذه باش داروا هذا العمل الخيري، عمل حقيقه وطني. نتمناو في الحقيقه باش مثلا اللعابه اللي عندهم امكانيات ضخمه، وعندهم مثلا دي مليونير، حتى هما يديروا بحال ساديو ماني، ويديروا بحال هذه الجمعيه اللي جات من اوروبا ودارت هاد حفره البير وجهزاتو المناطق في النواحي ديال مراكش الحوز، ودارت واحد المكتبه. مثلا دابا كل واحد مثلا عنده امكانيات، عنده مثلا واحد المبالغ كبيره، كنشوفوا مثلا كاين اللي عنده 70 مليار، كاين اللي عنده 80 مليار، كاين اللي عنده 500 مليار، كاين اللي جوار ماروكا اللي عندهم امكانيات ضخمه. ولكن ما عمرنا شفنا شي لعاب جا مثلا المناطق النائيه وتصرف بحال ما هذاك اللاعب السنغالي اللي دار هذيك الحقيقه، دار حوايج اللي يبقاو يذكروه عليها توت لا في، يبقاو يذكروه عليها. ماشي عارف في السنغال، جميع انحاء العالم. تصور انسان متواضع وجاب فلوس على كتافو ومشى دار قرة 80 دري، ودار مدرسه، دار مسجد، دار ملاعب القرب، دار شي حوايج اللي ما تتصورش. نتمناو المغاربه ديالنا اللي عندهم امكانيات بحال اللاعبين ولا لي جوور ولا هذا، حتى هما يديروا بحالو، ولو عير يديروا عير بير ولا شي طريق مسلك ديال طريق في شي دوار ولا شي جبل ولا هذا، ولا شي قنطره صغيره ولا شي مدرسه صغيره. مدرسه شحال تكلف كاع؟ جوج الاقسام ولا ثلاثه الاقسام، يبنيها ويجهزها، ما غاتكلفش بواحد 60 مليون سنتيم.
ساهله في العروبيه بالباديه، ما غاتكلفش 60 مليون حتى ل 80 مليون، يجهزها بسميتو ديالها ويعطي ويدير خير، ولعابه اخرين يديروا بحالهم. وشكرا لكم. نتمنى هاد الفيديو يشاهدوه اللعابه المغاربه، اللاعبين المغاربه اللي في الخارج واللي عندهم امكانيات، ويديروا شي حاجه لابناء الوطن ديالهم وينقذوهم، لان كاين في الباديه اللي ما تيقدروش يمشيو بعيد، مدرسة تكون بعيده. وشكرا لكم. ابوني.